ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم في الجزء التاني بادي كروشيه لوزن 75 كيلو يلبس 75 كيلو. ده الجزء التاني. الجزء الأول اشتغلنا فيه الجزء دوت. المفروض ان في جزء تالت لأنه الجزء التاني طلع طويل شوية. في حاجة حبيت أقولها لكم، ان أنا في الجزء الأول غلطت وقلت ان أنا قلت هحتاج بس شلتين خيط، ولكن احنا هنحتاج 3 شلات. شلتين هنشتغلهم بشكل كامل، والشلة التالتة ان شاء الله هناخد منها اقل من ربعها. بس هستخدمها في اني هشتغل جزء بسيط، والاطار بقى اللي هيبقى على الصدر وعلى الحمالات وكده سطر واحد مش اكتر من كده، يعني هنستخدم اقل من ربع الشلة. هنبدأ نشتغل مع بعض باقي البادي. الجزء السطر الجديد هشتغل وحدة مروحة. انا عملت 3 غرز سلسلة ارتفاع. هاجي في السطر دوت او في الغرزة ديت اللي هي الغرزة الاولى هشتغل عمود بلفة. بعد كده هبدأ اشتغل غرزتين سلسلة، وهشتغل عمود بلفة فوق كل غرزة من الغرز ديت اللي هي كانوا عمودين مقفولين مع بعض. وبعد كده غرزتين سلسلة، وهكمل برضو عمود فوق الغرزة اللي فيها العمودين مقفولين مع بعض، اللي هو السطر بتاع العواميد. هو ده السطر كله بنفس الشكل، غرزتين سلسلة عمود غرزتين سلسلة عمود لحد نهاية السطر. وبقى لنا غير السطر دوت سطر كمان واحد، وهنبدأ نشتغل الجزء اللي فوق بتاع الصدر والجزء اللي تحت اللي هو هيكمل البادي من تحت. يعني بقى هنشتغل سطر واحد كمان ونبدأ الحدايد بتاعت الرقبة والجزء اللي تحت. هكمل السطر كله بنفس النمط دوت. انا بشتغل في الغرزة بتاعت العمودين ديت وغرزتين سلسلة بس لحد اخر السطر. هكمل السطر وارجع لكم مرة تانية. كده خلصت السطر، باقي لي اخر حاجة اشتغلتها العمود. دلوقتي هشتغل غرزتين سلسلة، وهشتغل غرزة منزلقة في الغرزة الثالثة من سلسلة الارتفاع. السطر الجاي اللي هشتغله السطر بتاع غرزة المروحة او غرزة البريد اللي هو دوت. اول حاجة هشتغلها هشتغل 2 غرزة منزلقة، واحدة غرزة منزلقة فوق العمود وفوق واحدة في اول غرزة سلسلة بالشكل ده. كده انا في نص الفراغ هعمل 3 سلسلة ارتفاع، وهشتغل عمود بلفة. يبقى ده العمود التاني، غرزتين سلسلة عمودين كمان بلفة في نفس المكان. هشتغل غرزة سلسلة، هسيب فراغ واشتغل في الفراغ اللي بعده برضو واحدة تانية من وحدة المروحة اللي هي عمودين غرزتين سلسلة عمودين. وبعد كده هكرر نفس الوحدة ديت مرة تانية، غرزة سلسلة بين الوحدتين وبسيب فراغ واشتغل في الفراغ اللي بعده واحدة جديدة.
وهكمل لنهاية السطر نفس الوحدة، والجزء التاني او السطر اللي بعده هنبدأ نقسم فيه الجزء اللي فوق عن الجزء اللي تحت. ده شكل الجزء اللي فوق. طبعا دي القطعة التانية، انا قلت لكم ان احنا هنشتغل قطعتين. ده شكلها. انا اشتغلت حمالة واحدة بس انا هشتغل معاكم الحمالتين ان شاء الله. هنبدأ بقى نشتغل الجزء دوت ونقسمه عن الجزء اللي تحت في البادي عشان نعمل حردة الدراع. دول السطرين بس اللي انا بشتغلهم بشكل كامل، وبعد كده بقسم اللي فوق عن اللي تحت. بتدينا الحردة اللي انتوا شايفينها ديت. ولسه طبعا انا ما كملتش، لسه في سطور تانية تحت ما كملتهاش، يعني هي بتزيد عن كده. فانا هقفل السطر دوت، هخلص السطر ده وارجع لكم مرة تانية. كده السطر خلص معايا بالشكل ده. باقي لي اشتغل غرزة سلسلة واحدة، وهقفل في الغرزة الثالثة من سلسلة الارتفاع. دلوقتي بقى هشتغل الجزء اللي فوق بتاع الصدر. برضو هشتغل بنفس ترتيب السطور، يعني انا اشتغلت السطر الاول، هشتغل السطر التاني، هشتغل غرزتين منزلقة، وهعمل غرزتين سلسلة ارتفاع. هاجي في الفراغ دوت وهشتغل عمود واحد كمان. بعد كده هشتغل على طول وحدة المروحة اللي بعد كده. في الفراغ اللي بين الوحدتين ده بشتغل غرزتين سلسلة، غرزة حشو هنا، وغرزتين سلسلة مرة تانية، وبعد كده بشتغل غرزة مروحة في قلب غرزة المروحة، عمودين وغرزتين سلسلة عمودين. وبعد كده بشتغل غرزتين هنا، غرزة حشو، غرزتين كمان سلسلة. انا كده اشتغلت واحدة بس مروحة، وهشتغل كمان 11 واحدة، يعني 12 غرزة مروحة كاملة اللي انا بشتغل فيهم بالاجمال 14 واحدة. اول واحدة واخر واحدة بشتغل فيها بس عمودين، اما ال 12 وحدة اللي في النص بشتغل فيهم في كل وحدة وحدة. هكمل بقى لحد ما يبقى عندي 12 وحدة مروحة من دي، 1 2 3 دي الرابعة، وهكمل لحد ما يكون عندي 12 وحدة باستثناء الغرزة اللي هي الأولى أنا اشتغلت فيها عمودين بس. أنا عايزة 12 وحدة من الكاملين دول بس، وبشتغل غرزتين زيادة، واحدة قبل وواحدة بعد فيها عمودين بس. هكمل 12 وحدة وارجع لكم نشتغل آخر وحدة. كده انا خلصت ال 12 وحدة، هعدهم معاكم. هسيب ديت اللي فيها عمودين واشتغل او اعد معاكم 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 وحدة، وهشتغل غرزتين سلسلة بعد الوحدة ال 12 اثبت بحشو، غرزتين سلسلة كمان، ووحدة المروحة ديت هشتغل فيها
عمودين، بس كده. بعد كده هشتغل السطر التاني، هلف الشغل، هعمل 3 غرز سلسلة ارتفاع وهلف الشغل، الخيط عندي خلص فهربط خيط جديد. لو بشتغل في سطر حشو ممكن اشتغل على الخيط الجديد قبل ما اشتغل بيه 5-6 غرز، وبعد كده اشتغل بيه من غير ربط خالص واكمل شغل على الخيط القديم من غير اي ربط. هعمل على طول في اول وحدة ديت هسيب دولت خلاص، وبعد كده هشتغل هنا عمودين، بعد كده هشتغل 3 غرز سلسلة واثبت بغرزة حشو فوق غرزة الحشو، و3 غرز سلسلة كمان. بكمل بنفس النمط السطر الثالث من غرزة المروحة زي ما اشتغلناه قبل كده. هشتغل بقى هنا مروحة عادية، عمودين وغرزتين سلسلة عمودين، وهكمل بنفس النمط 3 سلسلة غرزة حشو، 3 سلسلة وواحدة فوق الوحدة اللي فاتت او الوحدة اللي من السطر اللي فات، وحدة مروحة مكونة من 2 عمود وغرزتين سلسلة 2 عمود، وهكمل بنفس النمط ده كده لحد اخر وحدة من وحدات غرزة المروحة هنشتغل فيها عمودين بس مش وحدة كاملة. باقي عندي دي الوحدة الكاملة ودي الوحدة اللي كان فيها 2 عمود. هشتغل هنا في الوحدة الكاملة ديت، بس طبعا قبليها هشتغل 3 سلسلة، هثبت بغرزة حشو و3 سلسلة مرة تانية، والوحدة ديت اللي هي كانت كاملة هشتغل فيها 2 عمود بس. اخر عمود دوت مش هقفله للاخر، هشتغل معاه عمود تاني فوق العمود اللي انا اشتغلته في دوت عشان بس اظبط نهاية السطر. العمود الاخير دوت بدل سلسلة الارتفاع اللي عملته في اول السطر. بعد كده هبدأ سطر جديد، هعمل 3 سلسلة، هلف الشغل
وهعمل عمود هنا وهنا وهقفلهم مع بعض، عمود كده هطلع من لفتين بس، وبعدين هاخد لفة وابدأ العمود اللي بعده، اطلع من لفتين وبعد كده اطلع من كل اللفات اللي موجودة على الإبرة، وبعد كده هشتغل 3 سلسلة بس. لو فاكرين كنا قبل كده بنشتغل 5 سلسلة، هنا هشتغل 3 سلسلة بس، وهثبت بغرزة حشو بين العواميد 3 سلسلة. العمود اللي هو بشكل التناقص، العمودين اللي بشكل التناقص. انا في السطر ده بقى عدد السلاسل 3 عشان انا مش عايزاه يطلع على واسع زي ما كنت بعمل وانا بشتغل الدايرة. لا، انا دلوقتي عايزاه يطلع بشكل مستقيم، مفيش تزايد في الغرز، عشان كده بشتغل 3 سلسلة بس. هنلاحظ كده ان بدأ يظهر معانا الكيرف بتاع الحردة. هعمل 3 سلسلة وهكرر بقى لحد اخر السطر. واخر فراغ دوت اللي هو كان بعد العمودين هشتغل عمود هنا مش هقفله للاخر، وعمود هنا مش هقفله للاخر، وهشتغل معاهم كمان عمود فوق العواميد ديت، فوق العمود التاني عشان اظبط بيها برضو نهاية السطر، وهقفلهم كلهم مع بعض بالشكل دوت. هعمل 3 غرز سلسلة ارتفاع وهلف الشغل. هشتغل في كل فراغ من الفراغات دي 3 عواميد. وهشتغل عمود كمان فوق هنا، فوق الغرزة بتاعت العمودين المقفولين مع بعض دولت، عشان اظبط بيها برضو نهاية السطر. بالشكل ده كده. وبعد كده هعمل 3 غرز سلسلة ارتفاع وهلف الشغل. هشتغل في اول غرزتين، ممكن اشتغل هنا عمود، ممكن ما اشتغلوش اصلا، والافضل ان انا ما اشتغلوش. هشتغل غرزة سلسلة كمان وهسيب الغرزة ديت، مش الغرزة دي،
مش الغرزة دي اللي فوق اللي جنب سلسلة الارتفاع على طول، لا الغرزة ديت، وبعد كده اللي بعديها هشتغل فيها عمود بلف. غرزة سلسلة هسيب غرزة تحت واشتغل عمود بلف، غرزة سلسلة واحدة اسيب غرزة واشتغل في اللي بعديها عمود بلف. السطر دوت بدل ما بعمل غرزتين سلسلة بعمل غرزة واحدة بس وبسيب غرزة تحت، يعني انا مش عايزة العدد يزيد ولا حاجة، انا بشتغل على قد الغرز الموجودة عندي نفس العدد فوق، بسيب غرزة وبعمل غرزة سلسلة فوق وهكمل لنهاية السطر. وفي نهاية السطر عندي غرزتين هشتغل في الغرزة الأخيرة فوق الغرزة الأخيرة عمود بلف. دلوقتي هلف الشغل، هعمل 3 غرز سلسلة ارتفاع وهشتغل عمود قبل وعمود بعد العمود. هشتغل عمود هنا ومش هقفله وهكمل عمود بعد العمود التاني، واشتغلت غرزة سلسلة واحدة بدل غرزتين بالشكل ده كده، غرزة سلسلة واحدة عمود قبل مش بقفله للآخر وعمود بعد العمود، وبقفلهم مع بعض بقفلة واحدة وبعمل غرزة سلسلة واحدة. ده الشكل معايا اللي هكمل بيه بقية السطر. هكمل بقية السطر كله بنفس النمط وارجع لكم مرة تانية. كده السطر خلص معايا. باقيلي بس ان انا اشتغل الحمالات وهشتغل عمود فوق سلسلة الارتفاع دوت عشان اظبط نهاية السطر. هعمل عمود فوق الغرزة الثالثة من سلسلة الارتفاع. بالشكل ده. ودلوقتي هبدأ اشتغل الحمالة، هعمل 3 غرز سلسلة، هلف الشغل، هشتغل عمود قبل وعمود بعد العمودين دولت اللي مقفولين مع بعض بالشكل ده، وغرزة سلسلة واحدة بس فرق بين العواميد، وهكرر مرتين كمان، دي التانية واحدة كمان هتبقى دي التالتة. بالشكل ده. واخر حاجة بس هشتغل هنا عمود فوق العمود دوت او فوق الغرزة اللي فيها العمودين مقفولين مع بعض. هعمل 3 غرز سلسلة ارتفاع للسطر الجديد، وهعمل غرزة سلسلة فرق بين العواميد، يعني 4 غرز سلسلة.
هشتغل عمود كده بين الوحدتين دولت في المكان دوت اللي هو فوق غرزة السلسلة، وهعمل غرزة سلسلة وعمود هنا برضو في نفس المكان، غرزة سلسلة، وهشتغل عمود فوق الغرزة الثالثة من سلسلة الارتفاع. بعد كده هعمل 3 غرز سلسلة ارتفاع وغرزة سلسلة واحدة فرق بين العواميد، يبقوا 4 غرز سلسلة. هلف الشغل وهعمل هنا في النص، في الفراغ اللي في النص، انا عندي 3 فراغات، هعمل عمود بس في الفراغ اللي في النص، وبعد كده غرزة سلسلة واحدة وعمود فوق الغرزة الثالثة من سلسلة الارتفاع، يعني بسيب غرزة واحدة وفي الغرزة التانية بعمل العمود 3 غرز سلسلة ارتفاع وغرزة فرق بين العواميد، يعني 4 غرز سلسلة، وبعد كده بشتغل عمود فوق العمود، وده السطر اللي متكرر بعد كده في حسب طول الحمالة اللي احنا عايزينه. بسيب غرزة وفي الغرزة اللي بعديها بعمل عمود بلفة، 3 غرز سلسلة ارتفاع وغرزة فرق بين العواميد، يعني 4 غرز وعمود فوق العمود وغرزة سلسلة واحدة، وهسيب غرزة وفي الغرزة التانية كده هشتغل عمود بلفة. أربعة، عمود بلفة، غرزة سلسلة، بسيب غرزة من تحت وفي الغرزة التانية بشتغل عمود بلفة، غرزتين سلسلة، 3 4 عمود بلفة، غرزة سلسلة، كده بيكون الحمالة خلصت. الحمالة اللي انا اشتغلتها قبل كده اطول، عشان كده انا هقلل في عدد السطور. لما جيت اشتغل قطعتين وحاولت اقيس الحمالة حسيت انها طويلة، عشان كده كفاية كده طول الحمالة 5 سطور بس من اللي فيهم فراغين. ودلوقتي قطعت الخيط وهسحبه. دي حمالة طويلة انا عايزاها بس فيها 5 سطور، دي فيها 8. هشتغل الحمالة التانية، هبدأها من على الحرف من هنا، هسحب طرف خيط جديد، 3 غرز سلسلة ارتفاع، وهشتغل بنفس طريقة الحمالة التانية بالظبط. زي ما اشتغلت الحمالة الأولى، الحمالة دي هتكون زيها بالظبط بنفس الطريقة بالظبط. هبدأ اشتغل الجزء اللي تحت، ده الجزء اللي فوق،
هبدأ أجيب طرف خيط جديد هبدأ أعد كده 3 وحدات من بعد الشغل، يعني دي آخر واحدة مشغول فيها، 1 2 3. وفي الفراغ اللي بين التالتة والرابعة ده هدخل في غرزة الحشو نفسها أو في غرزة السلسلة أسفة نفسها، وهسحب طرف الخيط. هعمل 3 غرز سلسلة، 1 2 3. هشتغل في أول وحدة بعد كده عمود واحد بلفة، هعمل غرزتين سلسلة في الفراغ دوت، هشتغل غرزة حشو، غرزتين سلسلة، وبعد كده هشتغل وحدة مروحة في قلب وحدة المروحة بتاعة السطر اللي فات. الوحدة مكونة من 2 عمود، غرزتين سلسلة، 2 عمود. غرزتين سلسلة، غرزة حشو في الفراغ بين الوحدتين، غرزتين سلسلة، وبعد كده بشتغل وحدة في قلب الوحدة بتاعة السطر اللي فات، وحدة مروحة أو وحدة بريد. وهكمل بنفس الطريقة السطر كله لحد ما يفضل عندي 4 وحدات على الجزء بتاع الصدر. هشتغل بشكل دائري كده لحد ما يفضل عندي 4 وحدات. هشتغل آخر واحدة هشتغلها الغرزة ديت. ال3 دولت مش بشتغل فيهم، والوحدة الرابعة ديت هيكون فيها عمود زي الوحدة اللي أنا اشتغلت فيها عمود في أول السطر. هكمل السطر وارجع لكم مرة تانية نشتغل آخر واحدة. كده السطر خلص معايا، باقي عندي 4 وحدات، 1 2 3 4. دلوقتي هشتغل 2 سلسلة، هثبت هنا بحشو، 2 سلسلة، وهشتغل في الوحدة ديت عمود بلفة، وفي الفراغ كده بين الوحدة التالتة والرابعة هشتغل عمود وهقفلهم مع بعض. دوت بدل 3 غرز سلسلة ارتفاع اللي عملناهم في أول السطر. يبقى 3 غرز دولت مش بشتغل فيهم زي أول السطر بالظبط. بعد كده هشتغل 3 غرز سلسلة للسطر الجديد وهلف الشغل. هشتغل هنا عمود مش هقفله للآخر، وهنا عمود مش هقفله للآخر، وهقفلهم مع بعض بقفلة واحدة. وبعد كده هشتغل في أول وحدة ديت برضو عمود واحد. دلوقتي هعمل 3 غرز سلسلة وهشتغل غرزة حشو فوق غرزة الحشو، ثلاث غرز سلسلة، وهنا وحدة مكونة من 2 عمود وغرزتين سلسلة، 2 عمود.
وهكمل بقية السطر كله 3 غرز سلسلة، غرزة حشو فوق غرزة الحشو، 3 سلسلة، وهنا هشتغل وحدة مكونة من 2 غرزة عمود و2 غرزة سلسلة و2 غرزة عمود. وهكمل السطر كله بنفس الشكل. لحد الوحدة ديت اللي هي اول وحدة، كده انا خلصت. بقيلي وحدة بس، واحدة، والوحدة اللي كان فيها عمودين او عمود واحد اسفة، هعمل 3 غرز سلسلة، هثبت بغرزة حشو فوق غرزة الحشو و3 غرز سلسلة، وهشتغل هنا عمود بلفة، وفي الفراغين دولت هشتغل عمودين مقفولين بقفلة واحدة ومعاهم عمود فوق العمود اللي مشغول لوحده في وحدة. يعني في الفراغين دولت هشتغل كده عمود مش هقفله للآخر، واخد لفة وابدأ عمود جديد هنا، وهقفلهم مع بعض غرزة واحدة. ودي نهاية الجزء التاني.